سلام، ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ انا غادا دابا نفلوكي معاكم هذا ال vlog. غادا نمشي ناخذ الوالدة الجليج وناخذ ليها. هانتوما حنا راه حدا المكازات ديال البناء وداكشي ديال الاصلاح، مكازات الكبار. ايوا جيت ناخذ ليها الجليج مسكينه. جيت ناخذ ليها الجليج وناخذ ليها رخامه ديال potager ديال الكوزينه. داكشي زوين. داكشي زوين. داكشي زوين. داكشي زوين. داكشي زوين. هذا انا عجبني هذا البنات، ولكن قالك ما كاملش، ما كاينش بزاف. زوين هادشي. هذا زوين. زوينين. هذا انا عجبني هذا البنات، ولكن قالك ما كاملش، ما كاينش بزاف. زوين هادشي. هذا زوين. زوينين. هذا انا عجبني هذا البنات، ولكن قالك ما كاملش، ما كاينش بزاف. زوين هادشي. هذا زوين. زوينين. هانتوما البنات خديت هذا ندير به الديكور. هذا كاين هادو وكاين هذا وكاين هذا. انا خديت هذا. هذا هذا هو جهدي على الوالدة مسكينه. سلام. المهم دابا انا يلاه جيت وساليت الشغل ديال الدار، جيت من عند المكازه ديال الجليج باش نجيب رخامه ديال potager. نصايبها للوالده ونصايب ليها الجليج. عرفتي كنصايب شوية بشويه. هي الصراحة الدار مازال خاصها اصلاحات، ما مصلوحاش كاع نهائيا والو. تخيلوا كل جليجه في شكل، جليجه ملسه، جليجه منقوشه، جليجه مزوقه، والله العظيم. المهم حيد داك الجليج حالته، الواحد يدير عصبه ما يديرش ديك الحالة هذيك. والله عرفتو صافي صافي. دابا مشيت اختاريت لها شي جليج يكون زوين، اختاريت لها جليج يكون زوين ورخامه ديال ال potager. مشيت خديت عطيتهم العبار عاد تيوجدوها ليا. كما قلت لكم هذاك لافابو مخنوق، عاودت هرستو ليها كامل وشريت ليها lavabo inox زوين كبير كبير وواسع وزوين نقيقي وزوين، وحيدت لها هذاك اللي كان ودرت لها واحد اخر زوين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا باقي او غنصبغ ليها، دابا غنصبغ ليها. ايوا صافي وغادي نسالي ان شاء الله. مازال اصلاحات، مازال هي غير تبقى وفيها اصلاحات بزاف، مازال اصلاحات بزاف، لان كما قلت لكم كل جليجه في شكل، وحده بيضة، وحده منقوشه، وحده كل وحده. حيد داكشي كامل حيدتو، عاودت الجليج او باقي عاوتاني الصباغه. عرفتي الصباغه شحال باقي ديال الصباغه، شحال من سطوله خاصنا ديال الصباغه. ايوا بزاف خاص داك l'enduit وداك الشيء، خاص الخدمة بزاف خاص. المهم صافي جيت قلت لكم، جيت قلت لكم صافي جيت. عرفتي جمعت الدار، جفيت وجمعت الدار، جفيت وغسلت، ضربت واحد التدويشه، حالتي بالغبره وبالغبابر، حالتي بالغبابر. صافي دوشت، هانتوما شعري باقي فاسك. ايوا هادشي اللي كاين. المهم ما تنساوش ديروا ال like، واللي دخل صدفة القناة دير abonner اشتراك. شكرا لكم، انا محتاجه الدعم ديالكم حيت كنصلح للوالده، عاونوني حيت انا كنصلح للوالده، عاونوني بالدعم، عاونوني بال like وبالاشتراك و partage. OK يلا شكرا لكم على كل شيء و bye bye. وهاكي بردي شوية، قبلك شوية.